السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que راكم غاية وفي صحة جيدة. اليوم جمعة، جمعة مباركة إن شاء الله للجميع. طقس بارد، طقس بارد، ريح شرقية غربية. هنا متواجدون بالمدينة المنورة وذاهبين إلى المقبرة لزيارة موتانا، الله يرحمهم ويوسع عليهم، كما chaque vendredi. هنا رانا في مدينة منورة، راني غادي نجيب توفيق. توفيق كل خميس يبات عند جداته في المدينة. اي راني غادي نجيب توفيق يرافقني malgré que راه البرد. درنا لكم كاع l'itinéraire تاع كي تجي غادي المقبرة. درنا في الشير، درنا في الجبيرة، درنا لوندو، بقات غير وحده، كاينه غير وحده ان شاء الله باذن الله ندير لكم تاع village carton كي جو غاديين على village carton، هذيك نديروها في رمضان ان شاء الله. ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا ويدخل علينا غير الصحة، ما نحوسوا على والو والله، الصحة والهنا. وعلى بالكم راه واحد شتو هذيك العفسة اللي تجي ديك كي غادي نفهمكم، راه في واحد السيمانة ولا كيما هكا تحس باللي رمضان. même كي تنوض هكاك الصباح تحس عندك هذاك الاحساس تاع باللي رمضان، فاهم؟ هذيك ال charme تاع رمضان، تحس باللي رمضان. البارح انا خدمت، ولو البارح الاربعاء وخميس، واليوم راني مريح جمعه والسبت. ان شاء الله مقبره، ومن بعد عندكم هادو هنا، هادو هما اللي عمرو تاع الماء هنا. بعد نقول ان شاء الله نصلوا الجمعة مسجد الكوثر. نروح انا وتوفيق نقضبو نيشان طاكسي numéro سوريا حتى المقبرة، ونعاودو نقضبو طاكسي، نعاود نردها هنايا عند جداته وندخل بس طلع نصلي الجمعة. رانا في المدينة المنورة، مدينة منورة quartier calme كما راكم تشوفوا. راها 10:30، الناس دير la grasse matinée اليوم الجمعة. الطقس شباب، البارح نويوه. غادي نروحو tout droit parce que تاع الطرق راهم كاع مكلاهم، كاع الطرقان كاع كلاهم، طريق كراها ولا القصف الروسي راه partout. كاش على بالكم ولات ما كاش طريق في بلعباس زعما ماشي محفورة هكا كيما راكم تشوفوها. كتشوف راه كيما هادي هنايا راه بالك راه في واحد العامين ولا كيما هكا، راها ناشفة تاع كي تصب النو كارثة. تحكمك la dépression، راك فاهم؟ تكون عندك l'auto هكا تسوق ولا suspension تروح les amortisseurs كلشي يروح لك، زعما معاناة كبيرة زعما في اللي عندهم الوطن، ربي يكون معاهم. ما كاش طريق زعما تشرد منها ما فيهاش حفر ولا والو، كاع هكا كاع surtout بلعباس. بلعباس كانت من اجمل المدينات، كانت حفر كاع كيما راك partout، راه كيما راك. كاين غير quartier واحد اللي شرد لهم من القصر، هو حي الحرية. راني درت لكم الخطرة اللي فاتت، زعما جا isolé داك ال quartier هذاك، ما قدوش كيفاش يديروا يوصلوه ولا نساوه. نساوه راه في النسيان، راك فاهم؟ راه مسجد ابن تيمية تاع طريق تلاغ. هذا هو العام زاوج بلا بلا. نصومو رمضان بلا با، الله يرحمه ويوسع عليه. راه في un autre monde، راه في un monde mieux que هذا ال monde اللي رانا فيه حنايا. الله يرحمهم ويوسع عليهم. ما يحس كما قالك بالجمرة غير اللي تكويه، غادي يكون واحد كل عام ينقص واحد، كل عام ينقص واحد. الدنيا هذه ما كان والو. عقل la période هذه كيما هكاك تاع رمضان، قدام رمضان هو مسكين مرض، وكان période تاع كوفيد في الاولى كاع، début تاع كوفيد، كان confinement تاع كوفيد، كانت الحياة مزيره، كان واحد ما يخرج برا. انا نعقل ديك la période، حنا كنا autorisés parce que كنت خدام، انا كنت نخدم les 12 heures ونخدم des fois كانوا جايبينها مورايا في الخدمه. واحد la période كنت خدمت في الليل المهم نجي ندير autorisation، قلت لك l'autorisation، نخرج من الخدمه. كانت واحد la période نخرج على 5 تاع العشيه، 5 تاع العشيه كان confinement على 1 تاع العشيه، 5 نخرج ونعطيها direct نجي للدار نشوف با. بعد كي نعقل période تاع رمضان كيما هكاك، والله لا نخرج رمضان خدام ونجي عيان ونخرج من الخدمة نجي direct عند با. كان يفرح مسكين، يتقلق كي ما نجيش، كان يقول لهم مريضه، يعرف يدير les salades fruits، ياكل غير تاعي. نتوما يقول لهم ما تعرفوش الشيبانيه، كيش يقول لهم نتوما ما تعرفوش. تندير لها les fraises واناناس ونخلطها له تفاح. كان يقول لهم رضا، كان يعرف يدير لي la salade de fruits. انا وقفت مع الشيباني حتى la fin، ما سمعتش با حتى التالي، حتى اللي مات، وقعدت معاه même في l'hôpital كنت معاه، المهم jusqu'à la fin با حتى التالي، الله يرحمه ويوسع عليه. با c'est un ancien école تاع خدم 58 في l'hôpital، كان stagiaire en 58، دخل stage في l'hôpital من كان عادك الكور تاع 56. ايوا هذه هي الدنيا، الله يرحمه. انا هنا رانا عند قبر تاع ياسين رحمه الله، اللي عنده كاش ميم تاعه ولا بواه ولا يتهلا فيه خوتي والله، parce que نهار اللي يروحو يخلو un grand vide، والله un grand vide، والله راه خلانا un grand vide. انا وصلت مرت مور الموت تاعه. ايوا راه فيها monde mieux que هاد le monde، راه فيها monde mieux. وهذه هي سنة الحياة وهذه هي الدنيا، والحمد لله، نحمدو ربي ونشكروه. هذه هي الدنيا. على هذه درت لكم درت هذه la vidéo هنا من المقبرة، راكم تشوفوا كي راهم شابين القبور كاع، ملي صب الغيث اللي صبت النويوه، راه شوف ما شاء الله les fleurs الورود، شوف سبحان الله، شوف ما شاء الله، شوف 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 الورود. شتا الورد توفيق؟ قول لهم السلام عليكم. انتم ما قلتلهمش كاع السلام عليكم. السلام عليكم. راكم غاية؟ غاية الحمد لله. حلوة. جيت تدعي لجدك؟ يدعي، يعرف يدعي، يقول الفاتحة، يقول الفاتحة ويدعي. قول لهم فاتحة، قول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. واش قال لك المغاشي يقولها. ها هو قبر تاع الجدة، شوف ما شاء الله راه فيه الورود ثاني، راهم كاع القبوره كاع راهم كيما راك، شوف سبحان الله. هاي النوقه. ها توفيق، هاي وصل توفيق جداته. وراني جيت درت pause هنا نديرو قهيوه حدا ماكسويل. نطلعو نتوضو ونروحو نصلو الجمعة ان شاء الله. راها 12 مجبده pile، رانا هنا toujours في المدينة هنا. نعطوها مع طريق تاع صبت شوية تاع نو ما شاء الله. حالك شو راه مغيم. نطلع نشوف لا كاين flexi، نفليكسي 100 ميلي، عطش كملت لي ال connexion. موبيليس تقول مربيه، سبحان الله والله. طبعا نفليكسو 100 ميلي، ندخلو للدار نتوضو باش نروحو نصلو الجمعة. لا راهم محلولين parce que راها déjà 12:10. ايوا هذه هي. هنا رانا في طريق التلاغ، طريق العمارنة. راه المسجد ابن تيمية. انا نبغي نصلي في لاشي، نبغي نصلي في الحومة. des fois تحكم عليا، des fois نصلي هنا في ابن تيمية جمعة وكلشي. تاع نبغي الحومة هاكا نتلاقى مع ولاد الحومة وكاع راك تعرف. باب الضايع. دايرين صدقة هنا، شوف ما شاء الله صدقة، بسم الله. تمر نجعلها صدقة مقبولة. Les Africains مساكن والله حتى ليهم partie من نهار الكاميرون ما شافو خير، من نهار الكاميرون ما شفتو خير، من نهار الكاميرون ما شفتو خير. مساكين هذاك بيا كنت مقابرة والله العظيم، وحده فايته هي وامها في بالي ولا اختها ولا هي قالت لها جا واحد كيما هاك مساكين، هما مساكين خاطيهم هادو، ربي يفرج عليهم ان شاء الله. قالت لها ما نزيدش نعطيهم، ما نزيدش من نهار partie كرهتهم والله العظيم. السلام عليكم، عاونك. فليكسي نجمة موبيليس. موبيليس دايرتنا طعيمة ما كاش. هذه نزبطهم في اليوتيوب، رانا نزبطهم. صح هو طبسي دوك ندير لك. ها هو طبسي، شوف امك كان مقلشتني، شوف. طعيمة تاع الشيبانية، قبورة سبحان الله، كاع مزوقين بالورد وكاع قبوره كاع نوصبت. واه يا هذه الله يحفظك المهم. هنا هو هذا وين فطرنا، وان شاء الله ذاهبين الى المسجد لصلاة، صلاة الجمعة ان شاء الله. وهاد la vidéo غنديرها لكم، كاين اللي يسميها vlog، حنا بكري كنا نديرو les vidéos في يوتيوب كنا نسموها vidéo montage. دوك نمونطو لكم هاد la vidéo، نديركم شوية منا شوية منا شوية منا شوية منا باش نبارطاجيو معاكم. وش غادي نقول لكم؟ نقول لكم جمعه مباركة، وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله باذن الله. راه جاي رمضان ان شاء الله، on va partager بزاف تاع les vidéos ان شاء الله في رمضان. الناس متغربه واللي متوحشه البلاد، متوحشه بلادها، باش نعطيكم شوية ريحه تاع رمضان، ماشي شوية فين شوية جام. المساكين تاع المحرومين، الهضرة تاع المحرومين وصل النصارى، يعني جاء رمضان باش يغفر لك الذنوب ويعلي لك الدرجات ويرفع لك الدرجات ويرفع لك المقام تاعك ويعدل لك الذنوب. جيت رمضان ما تاع رمضان تاع رمضان، يقعد رمضان احمد ربي ان يوفقك. الا دخل في برنامج رمضان ماشي تاع الجو، ماشي تاع خاطر يفوت شهر يفوت. هذا باسم يسمى عند علماء الاصول بالواجب المضيق. عندك شهر 30 يوم يروح. اذا كان غادي يروح، هل انت من الفائزين ام من المحرومين المفرطين؟ اذا دخل.